شعبنا اللي جاية في المستقبل. وهتعملي حاجات هايلة قوية من منتي. أيوة، بس الأول لازم تعرفي أنت مكانك فين في الحياة. موانا طريق طريق موانا، الوقت جه تعرفي ان بلدنا هي العالم، بنرقص كل يوم دي رقصة من الأجداد، هنغير حديد احنا ورثنا، القديم هو اللي بيجمعنا وموانا هي دي الأصول، فحاسبي من التغيير ونغير ليه، كل اللي هتحتاجي بإيدينا أهو عاملينه، بس الدريش بكناكي معروف، متبعديش وانا خليكي جنبي، ولازم تستعدي هتبقي زعيمة، يوم قريب هتشوفينا زينا، ان سعادتك هي فعلا هنا، هتفكري بجوز الهند اشجار ونخيل، او يا وثمار فيها اللي بنحتاج ليه، شبكنا دي من بيعمل عصيره حلو ولذيذ، اوراقه بتطلع نار نطبخ عليها وناكل، هتفكري بجوز الهند اشجار ونخيل، جزيرتنا هي الحياه، ضامنين مستقبلنا هنا والأيام هتبقي تمام، هتعرفي يا حبيبتي سعادتك هنا في نفس المكان. بحب الرقص في المية في الموج وفي التيار، المية بتعكسني شقية طول النهار، الكل فاكرين اني عجزت ومخيطة، لكني عارفة اني عرفت اختار، انتي شبه باباكي عنيدة صحيح، اسمعي منه برضو اتعلمي من ريح، جواكي في حرية بتقولك تطيري بعيد، معانا الصوت ده انتي بالتأكيد. ها؟ بابا أنا شفت القوارب هنا لكن ما كنتش عايزة أجربهم. تعالي في حاجة عاوزة أوريها لك، كان نفسي أجيبك هنا المكان ده من أول ما فتحت عينيكي، المكان ده مكان مقدس، مكان للزعماء، في يوم معين هتقفي على القمة دي وتزودي بنفسك هنا حجر على الأحجار دي زي ما أنا عملت وأبوي عمل وأبوه وزيهم كل زعيم من قبلنا، وفي اليوم ده لما تيجي تزودي حجر هترفعي بالشكل ده جزيرتنا لفوق، صدقيني انتي مستقبل شعبنا يا موانا، وهم مش هناك في المحيط، هم في الجزيرة هنا، وانتي لازم تكوني قد المسؤولية. شبكنا دي من أيامه وولادي سوا ولعلع، أول ما الشمس تطلع من أصواتنا كلها، أيوة في رأي الزعيم حياتنا هنا دي نعيم، ما بنمشي هعيش هناك أهلي وناسي معايا، وبكرة بكرة حيجي وإحنا هنا، همشي في طريق دي مرسوم.